بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بكم متابعين ومشتركين على قناة كاشف الاحتيال، حيث الليلة سأتقدم لكم بشرح لتطبيق للأندرويد، على أنه في الفيديوهات ظهر لي وفي الإعلانات يقول أنه سيدفع لكم الأموال، يدفع لكم من 100 دولار إلى 1000 دولار، وهذا الشيء اللي موجود في التطبيق. لكن دعونا نتكلم عن هذا الأمر إن شاء الله تعالى إن لا جاوبكم. دعونا نبدأ في الشرح. ما تنسوني بالضغط على زر الاشتراك، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. يا هلا وسهلا فيكم، بندخل على الفيديو. طبعا متابعين الكرام، اليوم عن تطبيق باركينج 2248، وهذه الأسماء والأزرار لا تتغير أبدا وكلها متكررة. طيب، اللعبة أنا صار لي مدة جدا ألعب فيها، وصلت ليفل 26 وللآن ما ظهرت لي شيء اسمه أرباح. يعني التطبيق راح يعتمد عليك من جانب الربح، تمام؟ عفوا، من جانب الربح حتى تصل إلى الليفل المعين، حتى تفتح لديك خانة الأرباح في التطبيق، سيكون هو كسب منك دولارات كثيرة، وسيكون كسب المطور أرباح كثيرة منك يا صديقي، لأن التطبيق يعتمد على الإعلانات ولا يعتمد على دفع الأرباح أبدا. فالمطور لم ينشئ التطبيق فقط ليجعلك ليكسبك أنت أو ليعطيك المال أنت بنفسك. لهذا السبب أنا كنصيحة مني لك، لا تحاول أن تتعب نفسك على هذه التطبيقات الفاشلة، تمام؟ الفاشلة التي دائما يغيرون فيها اشياء كثيرة. مثلا انا اخذت هذا السورس التطبيق، ايش اعدل عليه؟ بعدل بس الصور، اغير السيارات، احط سيارة جديدة، اغير الخلفية، اغير الاشياء اللي موجودة 26 و25 وشريط الليفل، واضع عدة صور بحيث انه يكون مختلف جدا عن التطبيق السابق الاساسي او الرسمي. فبهذه الطريقة يتم استنساخ التطبيقات عدة نسخ ليتم استخدامها ويتم التعديل عليها بالكامل. لذلك متابعين الكرام، انا ما انصح ابدا العمل على التطبيق، لانه لو وصلت للليفل المعين راح يقول لك انك راح تربح ما يقارب 1000 دولار من عملة البايبل، وايضا امازون 1000 دولار من عملة الامازون، وهذه العملات كلها عملات افتراضية لا تعطيك المال ابدا ابدا. والشيء الاخر ايضا انه لا يوجد ارباح بالتطبيق اصلا. جميع الارباح اللي موجودة في التطبيق هي عبارة عن عملات افتراضية، يعني لن يدفع لك ولا سنت واحد. فأنت لماذا تتعب نفسك على أشياء تافهة بمثل هذه التطبيقات؟ فهذه التطبيقات فقط للتسلية، ضيع وقتك في التسلية، ولكن لا تفكر بالربح أبدا أبدا، لأن لن يدفع لك وستتعب وتتعب وتتعب ولن تحصل على أرباحك أبدا. متابعينا الكرام، إلى هنا أنهي الفيديو، وأقول لكم أن تطبيق احتيالي لا يدفع المال، فقط يحتال على الناس ويكتب على الناس عشان زيادة الأرباح للتطبيق. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.